اكاذيب ومرح حياتي، انا ختمت Minecraft بطريقة قانونيه. انا كثير كان نفسي انه انا اقعد اختمها، بس المشكلة الاساسية تبعها انه انا شايف Minecraft كثير بطيئه، فانا قررت انه اعاقب نفسي على هالشيء. اديب، انت كيف حتقعد تعاقب نفسك على هذا الشيء؟ لا لا يا خليني اورجيكم. ما كم ملاحظين في شيء غريب بالسمك؟ اجى الليل. واذا لحد هلا انتم ما عرفتوا شو عم يصير بالعالم، رح نلعب اليوم Minecraft ب10 اضعاف السرعة الطبيعيه. في skeleton هيك، تعالوا نروح نشوف نسلم عليه. اهلين استاذ. wow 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 wow، بعد عني بعد عني. نعم اخي، بس بدي خشبه. ليش هيك التكسير قاعد عم ياخذ خير الله وقت طويل؟ حلو، اخذنا اول خشبه لنا. هلا هلا شوي ثانية بتنكسر، انكسري يلا بقوة العقل كذا، وانت الثانية بو. okay هي ما حتخاف. okay انا حاسس كانه هذا التحدي شوي مبالغه، لانه انا حرفيا ما بقدر اطلع من هالشجره الا لكم ثانية باليوم. بتعرفوا ليش؟ طلعوا طلعوا هنيك. اي اوه في skeleton تحتي. بدي اروح skeleton please. لك اعطيني خشباتي please، اعطيني خشباتي، بدي خشب بدي خشب. محترف، ايه انا جدا محترف، قاعد عم استنى الخشب يتكسر لحاله على قد ما انا محترف. نعمل هيك صار عندنا crafting table. وبتعرفوا انا عندي خطه، دام انه انا حموت كتير بدي ساوي chest. هذا ال chest طول الوقت انا بحط فيه اغراضي، عشان انا مو كل شوي احزن لانه والله متت والله راحت علي خلص. يا اخي اي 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 wow حلو، ان شاء الله بيوم من الايام حقدر ان انا اكسر حجر. لك please، بسم الله بسم الله. هي اللعبة ابدا مو كويسة، مو كويسة لإلي، هي اللعبة ابدا مو كويسة لإلي. okay جماعة، please لا please لا please، انا محتاج اغراضي فينهم؟ براعم يسندوني الكل. ما قدر انه هو يقتلني. على الان تحت، ابلع. لازم على السريع نلحق. لا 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 لا، اجى الليل اجى الليل. انا حكون هون minding my own business. هلا انا شو؟ والله هذا ال Enderman تحتي يا ويلي. okay نحن لازم نجيب حجر بسرعة كتير كبيرة. please ناولني حجر please. لا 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 لا، ابوس ايدك ابوس ايدك ابوس ايدك ابوس ايدك، بس بدي شوية حجر please، بس بدي شوية حجر please. انا حاسس حالي عم العب طمامة، انا مالي قاعد عم العب Minecraft. اديب انت ليش سكر لك؟ stop. رح اتخبى هون. فاتم تبا لهم يا اخي، قديش قليله وبطيء. اوه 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 اوه، انا بعيد انا بعيد انا بعيد please، انا بعيد. لا لا، أوه أوه أوه. وصلت باخر لحظه. شوفوا سرعتهم هناك. خلينا نحن نبني pickaxe هلا وفاس. boom، وصلنا على العصر الحجري. عم فكر بقارب نمسك لنا خط هيك الى نهاية البحر، عشان نحن نلاقي لنا شي قرية ولا شيء يقدر يمشينا سريع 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 سريع. بتعرفوا شغلين، نحن بنقدر نحبس حالنا هيك. ايوه صراحة بالنسبة لل map كل شيء قاعد فيه عم يمشي بسرعة، انا الوحيد البطيء فيه. بسم الله. هذا صوت المطر. وصلنا الحجر. اه كل الخطوات الكبيرة بتبلش بس ب iron. okay يلا اعطيني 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 اياه. فينه الحديد فين؟ okay اي شيء له علاقة مع المويه قاعد عم يضيع ويختفي. يمكن انا عم فكر فيها بطريقة غلط، يمكن انا ما لازم اقعد جمع حديد وتعب حالي، يمكن انا لازم اروح على قرية واسرق ممتلكاتهم. ليش هي عم تفل علينا؟ صراحة بتعرف شغلة، ححط هدول هون، رح اروح اقتلها. اوه هذا الشيء انتم بدكم اياه. بسم الله بسم الله. شلون ما بنتي، شلون ما بنتي منه؟ okay الحمد لله بيتي تمام صح؟ الحمد لله بيتي تمام. الحمد لله جعله خير. حديد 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 حديد. حل عني creeper، بدي اغراضي. اختفوا قدام عيوني. اكل please اكل. okay chat، Minecraft بس سرعتها 100% كثيرة. لساتهم مرة سريعين، بس لشوف هل انا بقدر اكسر البلوكات هلا؟ الله اخيرا. okay صرنا بنقدر نساوي boat، نحط القارب وننحاش نحشة ما حد انحاشها من 200 سنة. القارب مرة سريع لأن القارب entity. واه الخطة تبعي نضل نحن عم نبحر بهالسرعة الين نحن نلاقي جزيرة ساحلية. الجزيرة خواريف، اعطيني صوفك، اعطيني صوفك. الله ابشركم بعد عناء طويل صار عندي سرير. صرنا نحن بنقدر نختصر الليل فيه، بس اهم شيء حطينا ال spawn point حقنا هنا. لحظة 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 لحظة، ننام وصحينا. حلو، في اكل هون، في اكل هون. حلو حلو حلو، هدول حيكونوا مصدر اكلنا الاساسي هلا. لحظة، دام انه ال tick speed سريعة، هدول بينبتوا بسرعة كمان كثيرة. oh my God، هذا احسن شيء صار لنا حرفيا. اخيرا صرنا شوي عم نلعب طبيعي، الحمد لله. يا حرام على الانة. هذا zombie villager، هذا الشيء يعني انه في village قريبة. oh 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 oh. يا يمكن ما كانت احسن فكرة. لحظة، انا سريع بال boat. هذا وانا بال boat. حصان عظمي؟ ايه. او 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 انا احتريت، انا الزومبي. عم لكم لازم لاقي قرية، بس فين؟ فين يا اخي فين؟ شو ده سريع. okay، اذا ما هاجمته ما حيهاجمني صح. الكلب عمل لي حركة هيك، عم اهوش لك. oh okay، نحن حنقضي يومنا جوا حفرة جميلة جدا. شوفوا قديش هذا المكان peaceful. اديب ممكن اناديك دورة؟ تبا لك جعفر. بقرة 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 بقرة. لك تعالي على السريع قبل الليل، ما بقدر اركض من دونك please يا اخي. رجعنا لنقطة البداية. okay guys، okay guys، بنقدر نتفاهم، بنقدر نتفاهم guys، guys بنقدر نتفاهم. اهرب ادي. في monster nearby، احلف. والله عم يعملوا علي collab هدول. هلا هلا اجت الصبحية، حتندبوا كلكم. قديش نحن احداثياتنا هلا؟ يعني نحن هلا لازم نروح بهذا الاتجاه لحد ال 2575. دورة لا تبا لك، يعني احنا بدنا نمشي 500 block بهذا الاتجاه. فوق الشجر ما بيصير لي شيء، امورنا بالطيب. انا شخصيا كأديب بلشت اشوف الطريق، هداك مكان فاضي، يعني غالبا القرية حتكون هناك. ترى ممكن تضغط على ال command عشان تسوي TP. ايه بس شو الحلاوة بهذا الشيء؟ هذا هو الغش. شوف الخرفان، يا انه هذا ال biome فيه بركة. اخيرا اخيرا. قوم، انا بدي نام هون. اهلين ابقار، اهلين، كيفكم، شو اخباركم؟ هذا 100% حيخلي الحصان غصبا عن راس ابوه يحبني. كل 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 كل. حلو روضته. Guys صار انا معي طيارة، شلون رح تقدر تقتلني؟ صراحة ما عندي ادنى فكرة، بس ال iron golem هو السبيل. الحلو انه هذا كل ما اقتله بيرجع بي respawn. قرب، بدي اعطيك ضربة، تعال. اللي بحتاجه انه انا امسكه واضربه. بدي انام، بدي انام، بدي انام، اقسم. وين كل شيء جمعته؟ اشياء اختفت قدام عيوني. تبا guys، اخذ لي اشيائي. بحتاج اجيب تقريبا full armor iron، وبحتاج شوية ذهب مشان ال Nether. بقدر من جوا البيوت، بس هيك بوكسهم. مالك قدران تجيني، مالك قدران تجيني يا حرام. تبا لك. صراحة اذا انا كنت عم موت بسرعة، هل يا ترى الحديد اساسا حيخفف علي الموتة؟ اي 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 اي، كيف قدر، كيف قدر، كيف قدر؟ ثلاث بلوكات، قانونيا ما بتقدر تقرب علي. لا يا شيخ، لا يا شيخ. موت. روحوا يلا كل واحد على غرفته، يلا يلا كل واحد على بيته. وموت. انا بظن هلا هيك بكفينا حديد. بكل اختصار نحن هلا رايحين مشان ندور على lava pool، بقدر انه انا من خلاله نبني بوابة ال Nether، ندور على القلعة، ناخذ ال blaze يعني من القلعة بطريقة ما، بعدين نحن لما نخلص ناخذ ال blaze امورنا خلص صارت بالسليم. خليني بس روح اخذ الحصان بالاول. يا مهرتي يا مهرتي، حسميه شهاب. Okay okay يا اخي ما عم اقدر. تبا لك، حروح امشي لحالي. خاف من شغله انه باللحظة اللي انا ماني حاطط فيها ال spawner تبعي روح تيجي الشغلة تقتلني، هيك كل التقدم تبعي بيروح، بس لانه في زومبي قرر يعمل لي boxing. حنساوي لنا مثل camp صغير هون، نرمي كل زبالتنا. ليش في كتير drowns هون؟ كلب كلب. لا، كلهم طلعوا بالليل، كلهم طلعوا بالليل. لا ابوس ايدك. اديب ابحث عن قرية، انت متأخر ساعة ونص. انا عندي فرصة شو اجابههم جوا المياه، بس برا المياه انا ما عندي فرصة ابدا. Guys انا بس كنت قاعد عم اعمل some off camera mining، ويعني هيك بالصدفة قدرت انه انا لاقي لي 10 بوكيتات من اللافا. الحمد لله، سبحان الله، يعني قديش الناس لطيفة هالايام صايرة. Please حطني بمكان كويس man. هذا أسوأ biome حرفيا انا بقدر اكون فيه. uh oh، okay، ايش لازم نسوي؟ Okay، locate. ب 48. يا اخي شو هالاصوات المرعبه؟ اقسم بالله رعب نفسي. لا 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 لا، عم امشي لقدام. لا لا، للاسف ما زبطت معنا guys. حلو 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 حلو. okay حلو حلو حلو. شو هذا صوت تصفير؟ شو في صوت تصفير؟ شو هذا؟ بس طلعت باتجاهه ومتت. خليني اعمل command obsidian. شو في صوت تصفير؟ شو هذا؟ لا، جيب ال respawn anchor، respawn anchor. حلو حلو. يعني انا هلا اذا بموت شو بصير لي؟ مين هذا اللي اقترح موضوع ال anchor؟ ساعتين و40 دقيقة راحت على الفاضي. ليش عم تحطوا ايموجيات قاعدة عم تضحك؟ تبا لكم. admins بندوا هذا الشخص اللي اقترح علي ال anchor، جاب بجد جدي السابع العيد. حلو، هدول بيفيدوني عشان لما انا الاقي piglins اتقايض معاهم مشان عيون ال ender. وان شاء الله يا رب ما يلمحنا ghast، لانه اول ما يلمحنا اي ghast حنموت مباشرة بنفس الثانية. هلا اللي قاعد عم يقول لي اه انت حطيت اكثر من anchor spawn، لازم انك تكسر. okay okay، انا اخي ها حطينا ال respawn تبعنا هون. okay ها okay okay please. Okay ليش انا عم موت بطيء؟ okay متت. oh my god اشتغلت، امورنا تمام. اه اه والله هدول ناويين لي بشر. هنيك برسم ال blaze، بس وين ال spawn؟ شفتوا انا هذا اللي كان قصدي عليه. عندي فكرة ان احنا حنحفر. انا عم اعمل شوية off camera mining guys. editor بين انه انا مالي غشاش بالتصوير. الخطة بس انه انا امشي لعند ال blaze، بدي بس لاقي ال spawner حقه. حلو حلو حلو، على الاقل انا عرفت هلا فينه ال spawner. Okay حلو، we're cooking chat، we're cooking. هي خبرات ال egg war. انا قاعد عم ابني باسرع سرعة بالحياة. سمعان انا صوت، صوت ماني مطمن له. قلت لكم. okay عندي فكرة. Run. Okay قتلوني ال wither skeleton. عم نتقدم chat. Okay okay okay، نشوف هلا الطريق الامن اللي احنا بنيناه. Okay حلو، اخيرا من دون ما نموت شات. تبا في wither skeletons. كيفك؟ أوه. ما بقدر اضربه. حلو حلو حلو، ما بقدر اضربه، يعني هن كمان ما بيقدروا يضربوني. الذاكرة. Okay okay okay، اللي علي انه اعمل هيك هيك. حتى لو متنا كم موتة شات احرزنا نحن تقدم رهيب. دول ما لهم ناويين يا اخي. هل بقدر انا نط؟ Okay okay، كل اللي بحتاجه انه انا ارجع لورا كم بلوكة، بعدين نط وحط بلوكة. اوه ولولي مو ملعوبة على نص قلب. كل اللي علي انه انا انزل هيك، بدي بس اعرف فين ال spawn. لا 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 لا. شات لا تعصبوا من خطتي، بس عندي فكرة. بدل ما انه نحن نقعد نرسمن هون، نصير نرسمن اقرب. حلو امورنا شات تمام. هنا. شات اظن انه ال spawner ما كان هنا. 1 2 3 4. Okay هنا كان. الخطة انه انا اعمل هيك، بصير انا اضربهم من هنا. يلا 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 طيحوا. طاح، في واحد طاح. اول blaze rod انزل. اي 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 اي. هلا بس اكبر تحدي باقي لنا هو الرجعة. عبر لنا عن شعورك في هذه اللعبة حاليا. نحن قربنا نخلص من ال Nether، بس نحن لازمنا piglins. اخذنا ال blaze rod تمام، بعدين طلعنا وكملنا هيك لقدام، بعدين نكمل لقدام. هل نحن بنقدر نرجع على ال respawn حقنا؟ هذا اهم سؤال، هل بنقدر نرجع على ال respawn حقنا؟ رجعنا لهنا، نرجع لهنا بنحطه بهذا ال chest. المشكلة انا خايف منها ال biome اللي نحن دخلنا منه من البوابة الاساسية مشتعل بال skeletons. نقدر نحن نمشي لين هنا، امورنا تمام. طلع صوت العصفور، هذا صوت ال ghast. Okay ادي بسترجل. اها ليكا. Okay طريقنا محطوط قدامنا، حلو، وما في اي skeletons قتلني، واللي هو شيء غريب صراحة. بعدين بندخل نحن من هون. هلا حناخذ ال blaze rods، وهلا المفروض ان نحن نهرب فيهم للعالم الحقيقي. على السريع لو سمحت. نمشي لقدام، نمشي لقدام، نمشي لقدام. يلا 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 يلا. حلو، وصلنا لاول checkpoint. رح احط نصهم هون بس عشان اذا نحن خسرناهم ما نخسرهم كلهم، تمام؟ على السريع اديب please. شو الصوت هذا اللي عم يطلع؟ Please اديب please. انا حمار. Okay حموت حموت حموت، ما حموت ما حموت ما حموت ما حموت ما حموت، حموت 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 حموت. لا please my rods، لا لا، انا اللي غطست باللافا، ما في شيء حغطسني باللافا، انا مثل الحمار غطست باللافا. يا الله please please لا تختفي please please. شو هذا؟ شوفوا يا جماعة، بالصدفة لقيتهم على الأرض. الحمد لله. بيان بس نحن نجيب الثانيات. okay، ناخذ الأربعة blaze rod. يلا يلا يلا، ايه ايه ايه، حلو. رحلة رحلة أبو الدباديب. وصلنا بعد عناء زمن. أهم شيء حط هدول هون. حلو، الأمور شغالة شات. okay، so نحن اخيرا اخذنا ال blaze rod، واللي هي على فكرة اصعب شيء. اهم شيء هلا بقى شات انه نحن نروح ونلاقي piglins. انا بعرف انه في biome معين هن برسموا فيه، بس ما بعرف فينه. الاحمر، اي اي لحظة، locate crimson forest. شات قربنا، صح؟ استعملنا 200 command block بس عم نختمها، عم نختمها. حلو، ليك ال crimson forest. يلا على السريع، اعطيني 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 كل شيء. تعال هون، عندي فكرة لك. ender pearl، ender pearl، ender pearl، بدنا ender pearl. ستة ender pearl شباب، بدي اقل شيء 20 عمي. هدول بينفجروا بسرعة، هلا بيطلعوا بينفجروا. okay، صار وقت لنشوف باي سرعة موجود. وين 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 وين؟ هناك. حلو، نحن بنقدر نستعمله مشان انه هن يدلونا. هلا لنستخدمه بهذا ال mode ال Eye of Ender، لازم انه نحن نكون بمساحة مفتوحة ونستخدمه. ايوه، يعني لازم انا اروح هناك. حلو حلو، عم نمشي صح شات. حنلاقي بوابه ال End. okay، بس نتاكد. اوه، من هذا الطريق. okay، لحظة، oh my God، رجعنا لمزرعة التوت الأصلية حقتنا. يا خواريفي، ماع ماع، شو طعميكم؟ ما ما سم الهاري، ماع ماع. okay، قالت لنا ender pearl انه نحن المكان تحت. يلا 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 يلا، حلو، امورنا تمام، امورنا تمام. نحفظ لنا اللعبة هنا. هلا صارت اللحظة هي اخر وحدة. بلوكاتي جاهزة؟ كان لازم اشوي لي شيء قبل ما انزل. nah، okay okay okay، خلينا نحن نشوف كيف شكل التنين. اوه اوه، وين التنين؟ اوه bro. okay okay، لا بس مو مستحيلة. okay okay، حلو حلو حلو، عندي خطة، عندي خطة، عندي خطة. على كل واحد من بيناتهم لهدول نطلع لفوق ونكسرهم. سريع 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 سريع، اديب اديب، سريع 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 اديب. okay، مو مشكلة، على السريع على السريع. ما انتبه ما انتبه ما انتبه، ما بيقدر يسوي شيء، ما بيقدر يسوي شيء. شات شات، امورنا هيك كويسة. شو اللي صار؟ لك الله حيه، الله حيه، شكرا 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 شكرا. لا لك، كان معي ال ender pearl. تبا لك. okay، سوي ال glitch حقك شات. في glitch معروف انا بتذكر بيعطينا اسلحة واشياء زي هيك. الو creative يا اديب، انا creative؟ ما كنت منتبه انه انا creative. اما انا creative، اما عاد انه انا creative. قديش صدفة انه انا كنت creative. لازم انا بس bucket المي، bucket مي. You didn't use creative, right؟ ايه، ومن دون creative. هذا هيك بس glitch منتشر. والله ناويلي على شر. انا حمار، مع كل شيء creative وما قدرت انه انا جبت ال bucket المي مشان انا استعمله. قديش هذا غباء مني. اه تبا تبا، I'm running. شو دخلك انت؟ ما حدا طالع فيك. لك انت شو دخلك يا شيخ؟ شو دخلك يا شيخ؟ يا اخي مو عدل، الكل قاعد عم يضربني، مو عدل، انا ملطشت الكل. حلو حلو، اغراضي لسه موجوده. اغراضي. سوي keep inventory. oh my God، ليش غبي. طالع بالارض. هذا الكلب ال enderman علمني عن غض البصر. انا حقيت لك. أوه أوه أوه. لا شات، صار الوقت انه نحن نربي ال ender dragon. حتى تعرفوا انه انا ماني noob، حناخد bow، اسهم، bucket وبس. okay، واحد، اثنين، الله، boom، الله، حلو. تاني وحده، boom، حلو، كسرناها، boom، كسرناها. ابلع، صار وقت الاحتراف شات. ما بتقدر تغدر فيني تنين. ouch. okay okay، شوفوا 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 شوفوا. حلو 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 حلو. bro، one shot، ضربة واحدة انهالي مسيرتي كلها. okay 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 okay، او هو. هو. الحمد لله ما شابتني. ترى اذا انا بجيب هي الباقي سهلات، الباقي بقدر اجيبها بال bow. حلو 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 حلو. التنين ماله منتبه لي. اوه لا لا، ما عندي bucket، ما عندي bucket. okay، جبتها هي، بيان الباقي. حلو حلو. هل بقدر انا اجيبها هي من تحت هذا؟ ما بقدر ما بقدر ما بقدر ما بقدر، لازم اطلع. شو خلي هالمرة ما حدا حيوقفني. لحظة، اطلع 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 على السريع، اطلع. هالمرة حنقدر نقتل ال ender dragon، حيكون الصراع تبعنا اسطورة. ابلع ابلع يا كلب. okay يا محترف، شكرا. شايفين اخيرا حدا بيوثق بقدراتي. انا ابدا ما جبت اي شيء من ال creative، ابدا ابدا. لحظه، بيان واحده، بيان واحده. Okay. okay حقدر اطلع، حقدر اطلع. ما جبتني، ما جبتني، تبا لك. رح نشوفك من ايش رح تهيل هلا. خليني اعمل ايش دخلني؟ يا ربي اعطيني اصرار قديم. okay شات ما عم يهيل، ما عم يهيل شات. تفادى كل طلقاتي. الو حساب توقعت لازم اتوقع مكانه. اوه جبته. لما هو يكون هيك ما بقدر ان انا اضربه بال bow، بتعرف شو بقدر اضربه؟ بقوة الاصرار والعزيمة. حيعمل فيني عزيمة. ابلع ما بتقدر تفوت بالمويه، ابلع ما بتقدر تفوت بالمويه، معصب مني انت واخوان. شات صار وقت الجد، الجد ولا الست. اوه عم نوصل، عم نوصل مكان. لا لازمنا bucket مويه. طب البس دروع. لا انا بدك كان يساويها مع دروع، انا ما بحتاج دروع، انا اديب. okay تذكر Ender Dragon، مو انا اللي طلبت هذا الشيء. اما الان او ابدا. ها ما اكل damage. تعال فك. اوه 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 okay. يا الله يلا يلا بدي بدي ابلعوا ابلع. بس جبتها صح. اي اي شو دخلني، شو دخل لسه هلا رسمت، شو دخلني، شو دخلني والله لسه رسمت. يا شيخ يا شيخ يا شيخ يا شيخ. spawn point حقتي هنا، ايش حتسوي؟ والله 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 وراني ايش حيسوي، والله وراني ايش حيسوي. اوه اوه عمل فيني combo. اخي الله الله جبناه. كل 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 ابلع. ما معي مي. إيه. فكر انك حتقدر تخلص مني بهالسهولة Ender Dragon؟ انا عندي قوة ان انا ما اموت. ها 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 انت جاي الاخير على عشك صح؟ تعال موتك عم يستناك. اي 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 لحظة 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 حموت. الله اخيرا اخيرا شباب، هي كانت Minecraft من دون ما غش ابدا، 10 من 10. انا صراحة بظن انك تقتل ال Ender Dragon لوحدك بسرعة 100% شيء مستحيل. okay فزنا باللعب 100% من دون غش. في شيء بسيط انا بحتاج انه انا اساويه. هل انت حاسس انك قوي؟ هل انت حاسس انك قوي؟ هل انت حاسس انك قوي؟ قوي هلا كتير ها؟ قوي كتير هلا ها؟ شات خليني انا ودع النذر مثل ما هو استقبلني. طير طير لنشوف. الله الله موسيقى لآذاني. الله ابلع يا Enderman. boom boom.